السلام عليكم. النهاردة هنعمل وصفة من أحلى الوصفات السورية والشامية. هنعمل النهاردة مع بعض البرازق. قبل ما أبدأ الوصفة ياريت ما ننساش نحط اللايك وشير كتير عشان الوصفة توصل لأكبر عدد من الناس. ولو أول مرة تشوفي القناة أتمنى تشتركي في قناتي مطبخ ياسمين رجب. طبعا الوصفة بتاعت النهاردة عشاق البرازق هيتبسطوا منها جدا. عايزة أقول لكم ما بتاخدش وقت خالص في تحضيرها وسهلة جدا وبسيطة. جبتلكوا الوصفة دي من حبايبنا السوريين. يلا بينا نسمي الله ونبدأ الوصفة. أول حاجة معايا ربع كيلو من الدقيق جميع الاستعمالات، وأهم حاجة نكون نخلين الدقيق. هنضيف له ربع معلقة صغيرة من البيكنج باودر ورشة من الملح. كده المكونات الجافة بقت جاهزة معانا. بعد كده هنجيب 125 جرام من السمنة بدرجة حرارة الغرفة. 125 جرام يعني 8 كيلو من السمنة. هنبدأ نخلطها كويس جدا مع الدقيق. هنبسها زي ما بنبس الكحك بالظبط لحد ما يندمج الدقيق كويس جدا مع السمنة. طبعا كل السمنة بتاعتنا ما كانت جودتها ونوعها كويس، كل ما كانت البرازق بتاعتنا طعمها هيطلع حلو جدا. هنا هنبدأ نبسها كده لحد ما يندمجوا كويس مع بعض، وهتدينا بقى زي عجينة ملمسها ناعم جدا. هنحطها في التلاجة لمدة نص ساعة. بعد كده بقى هنحضر الخليط السائل، عبارة عن ربع كوباية من المية، 65 ملي من المية، و100 جرام من السكر يعني نص كوباية من السكر. أنا هسيب لكم المقادير في صندوق الوصف بالجرامات والكوبايات. وهضيف لها معلقتين كبار من الشربات الكنافة اللي هو الشيرة أو القطر اللي بنعمله للحلويات الشرقية، معلقتين كبار. هنا بعد ما طلعت العجينة بتاعتي اللي هي السمنة اللي بسيناها مع الدقيق من التلاجة، انا شلتها في التلاجة نص ساعة. هنبدأ بس نفتتها كده زي ما انتم شايفين عشان هي السمنة اتجمدت فكانت ناشفة. بعد كده هنبدأ نضيف لها السوائل اللي حضرناها مع بعض. اهم حاجة ندوب السكر كويس في المية. الخطوة دي بقى مهم جدا ان احنا ما نعجنش، احنا بنجمع العجينة بس وبنقلبها كده زي ما انتم شايفين. انا مش عايزة العجينة تضرب عرق معايا والبسكوت يبقى معضم معايا. انا بقلبهم كده بنفس الشكل اللي انتم شايفينه. هي في الاول هتحس ان هي سايلة بس انا مش عايزاك تضيفي لها دقيق، انا جايبه لكم المقادير بالجرامات بالظبط. ما تضيفلهاش اي حاجة من الدقيق. كل ما هتقلبيهم كده مع بعض الدقيق هيشرب السوائل ويبقى معاكي زي ما انت شايفة كده عجينة متماسكة. بعد كده بقى هنجيب حوالي كوباية من السمسم المحمص، هنضيف له معلقة كبيرة من السكر ومعلقة كبيرة من شربات او القطر بتاع الحلويات الشرقية. هنا السمسم بقى جاهز معانا. انا هعملها بالسمسم والفستق، ممكن تعمليها بالسمسم بس وممكن تعمليها بسمسم وسوداني زي ما تحبي واللي متوفر عندك، وممكن كمان نعملها بوش سمسم والجهة التانية نعملها بالبندق او السوداني او الفستق. هنجيب كده قطعة ونبدأ نلفها رول ونقطعها قطع تكون قد حجم الليمونة بالظبط، وهنبدأ نعملها كور كده زي ما انت شايفة. هنجهز كل الكمية بتاعتنا كده بنفس الشكل. بعد كده هنحطها في السمسم وهنضغطها في الفستق. ممكن تحطيها من ناحيتين في السمسم او ممكن نحطها في سمسم وسوداني. البرازق بتكون رفيعة ما بتكونش سميكة. وهنبدأ نرصها في صواني بقى. اهم حاجة الصواني بتاعتنا تكون ألمونيوم، لان الألمونيوم بيوزع الحرارة كويس جدا وبيبقى حلو جدا في تسوية الحلويات. الكمية عايزة اقولك ربع كيلو من الدقيق طلع معايا كمية كبيرة جدا من البرازق. مش قادرة اقول لكم كانت ريحتها وطعمها حلو جدا. هنسخن الفرن على درجة حرارة 160 قبل ما ادخل البرازق بتاعتي ب10 دقايق. هتاخد حوالي من 20 ل25 دقيقة في الفرن. انا بحب اطلعها لونها ذهبي، طبعا انتي لو عايزة تطلعيها افتح من كده طلعيها، انا بحبها تاخد اللون الذهبي اللي انتوا شايفينه ده. عايزة اقول لكم مقرمشة وفي نفس الوقت بتدوب في البق. يا رب الوصفة تكون عجبتكم.